عليكم، معكم فؤاد كالعادة في فيديو جديد. اليوم باش نفركوهم على فيديو مصري او مش عارف حاجة كي. Anyway، خلينا نشوفوا الفيديو. ليك عندي سبع طلبات. انا عاوز كمبيوتر. خد. أبو كرتونة، أكبر شركة استيراد تابعة لهيئة الاستثمار. توا ابو كرتونة عديناها، اما ذي؟ هارد 40، يعني مساحة كبيرة للتخزين والتحميل. قال له هارد 40 جيجا، الله اكبر، شوف العلم منين خرج، معناه disque dur 40 جيجا تصب فيه GTA 5 ما يتفرقع هذاك، معناه كان جي PC خدم يعني تفرج. رام 256، يعني سرعة في النقل والتشغيل. شوفوا الرام قديش، ها من غير ما نبقى نحكي انا على GTA 5 خاطر تصب فيه سوبر ماريو، ال PC هذا ça y est شيط جو به، One Piece تصب فيه ممكن ربع جزء، ça y est تعبى ال disque dur. Anyway. Processor وكارت شاشة منفصل قادر على تشغيل أحدث الألعاب، و cache عالي، يعني سرعة على النت فائقة. Processor وكارت شاشة منفصل، الله اكبر، الله الله الله، حكاية مش normal. قال له قادر على تشغيل احدث الالعاب، ال jeu flash ممكن. جهاز motherboard Intel وكارت صوت. Motherboard Intel وكارت الصوت وكارت الشاشة، شوف سبحان الله، ما عندناش منهم احنا حكاية هذوما في تونس، كان انتوما في مصر، احنا مازلت ما وصلتناش التكنولوجيا يا صحابي. وشاشة 15 بوصة. حلاوتها الكل في الشاشة 15 بوصة، تهبل، فرق كبير باللي عندنا احنا، ما عندناش منهم معنا. ماوس ليزر. خد ماوس لي ماوس ليزر، خد ماوس laser، souris حمرا صحابي. طب عاوز keyboard عربي انجليزي. خد keyboard عربي انجليزي. Keyboard عربي انجليزي، شو affaire هذيا راهي الحكايه هي، معناها تاخذ PC كان كيفه، انا ناخذ زوز بيسيات نخليك ال keyboard عربي انجليزي على جنب، تصلح هذيك affaire في الحكايه الكل. طب عاوز سماعات speaker. خد سماعات نقية وقوية الصوت. قال له عاوز سماعات speakers، الله اكبر، عطاها بافلوات عرفهم نتاع قبل، تاع الحكرفه نتاع قبل يحطوهم في السطح كان يخرخش قناه 21، عرفتها، هذوك هما speakers. Reader flash. خد reader flash، انقل وحمل من اصحابك. جيجر فلاش، انقل وحمل من اصحابك. والله جبتوا لنا حاجه، خذ العلم من روس الافكار، جبتوا لنا حاجه ما كناش في بالنا بها في تونس قبل، فماش في بالنا حاجه اسمها flash disque ولا حاجه، كنا بالديسكيت طول هكاك ولا بالكابل، احشي حط غادي حط غادي، ما عندناش فلاش. هذا تحطه في جيبك، فلاش بالرسمي تحطه في جيبك تهز فيه دوسيات. نسأل عليها هذا ونجيكم الاولاد. انا عاوز PlayStation. خد دراعات PlayStation. قال له عاوز PlayStation، قال له خد دراعات PlayStation، عطاه منافات برك ومتاع PC باز. طب عاوز حاجة تعلمني وكمان العب بيها. خد مجموعة اسطوانات من احدث الالعاب وكمان برامج تعليم. عاوز حاجة تعلمني وكمان ألعب بيها، ساعة طفل هذا معلم ياسر، مغروم باللعب، يحب يلعب بالحاجات من اللي صغير. Anyway، اعطاه سيديات تاع sixième، عنا احنا يعطيو فيهم هذوك cinquième، يعطيوك سيدي مع الكتاب و gratuit، اهو يلعب ويقرا مسكين على روحه. كل ده بكام؟ 555 جنيه زائد مصاريف الشحن. قال له بكام؟ 555 جنيه زائد مصاريف الشحن، شوي ليه الجملة اقسم بالله ناخذ، معناها يقولوا لي ب50,000 لا ناخذ، كي يزيدوني عليه الفلوس، خاطر اقوى لعبة يخدمها ممكن زوما، هذا كان خدمته معناها ما تلاقيش يا علينا. حاسب استناو فيديوهات جدد باز، عندنا برشا فيديوهات جدد، انا قاعدين نحضروا ونخدموا في خدمة مزيانة ان شاء الله. Like، share، subscribe and peace. ابو كرتون، اتصل بالعفريت ابو كرتونة. في بحري والصعيد، ابو كرتونة هيجي لحد البيت. ابو كرتونة. والنت والنتير، ابو كرتونة ما تحضر العفريت. طب انا عاوز دراعات PlayStation.